سمعت اكو ناس بالغابه، هسه اروح اشوف شعدهم هنا. ما يدرون عريس ملك الغابة. سهلة، راح اسوي لكم فيلم رعب. ولك قفاش، شقد فجريه حنة، السيارة عطلت. يلا ولا يهمك، اني fitter قديم وهسه من اول لمسه اشغلها. يابا، شعرفني بالسيارات؟ صار ساعة ما تشتغل. نروح مشي احسن، ما يحتاج سياره. إيه، يمكن التاير بي بنشر وما تشتغل. قفاش متونس، اذا صارت مشكلة بلحظة يختفي، بس اني يشبعوني كتل، يشوفوني نجوم الظهر ويبقى يضحك علي. هسه هنا شدوس، شلون نعبر منه؟ نسوي تجربه ونشمر قفاش ونشوف الوضع، لو نشوف طريق ثاني. ولك قفاش، بس كون ما ماكل فاصوليه. هسه نخرط ونصير سوالف. امشي على كيف، ترى الوضع خرج عن السيطره. الحمد لله هاي عدت على خير، الله يستر من الجايات. هسه نشوف الخريطة. ولك قفاش، وين الخريطة؟ بس كون ما ضاعت، ترى نبقى هنا. هذا قفاش من الجوع ماكل الخريطه. هسه بربك وين نروح وشلون؟ يلا نكمل، والله كريم، لو بالهدف لو بالنجف. ولك قفاش، ادزك على شي لو تبعرها؟ شباب، ما نريد شي، بس دخوليه الغابة 1000 دولار، واذا ما قبلوا سلم لي. ذولا مو مال عيني واغاني، ما قبلوا ينطون فلوس. وهسه الخطة باء، نسالهم شنو اخر طلب وشنو وصيتهم. شباب، منو عباله راح نشويهم؟ ترى هاي مو سوالف عريس، انا وقفاش حبابين، بس خوفناهم وانطونا السياره. اذا عجبكم المحتوى اكتبوا استمر، وراح انشر لكم جزء ثاني. عريس لديكم، لا خوف عليكم. like ومتابعه.